السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم تحضيرات وحفلة عيد ميلاد أمي الحبيبة، وحبيت نشارك معاكم بعض هذو اللقطات اللي وجدت فيهم أنا واش درت في l'anniversaire تاع ماما. طبعا وجدت كلش وحدي، طبعت كلش وحدي، خدمت كلش وحدي في الدار. حاولت اني نشارك معكم شوية من أجواء هذوك اللي كنت أنا فيهم. كيما راكم تشوفوا هنايا طبعت les stickers هذونا وأنا صممتهم وأنا طبعتهم وريقلتهم وخدمتهم في ال papier. شريت هذو المغارف، رخص ماشي حاجة، 10,000 شريتهم، وحبيت ندير لهم هكا لمسة. هي تحشات لي اني صغرت شوية الفراشات، كنت حابة ندير فراشة واحدة، ومن بعد كي لصقت هذيك الفراشة لقيتها شغل ماشي مليحة، شغل فارغة. هي في الاخر قررت اني نزيد لها فراشة واحدة اخرى، جات cute تهبل surtout بال rose. هنايا شريت هذونا الارقام، وصرا لي واحد الخطأ وخدمت هذيك تاع happy birthday to you. وهذا شوية تحضيرات. الخطأ اللي صرالي انه ماما عمرها 53 سنة وانا زدت لها عام، على باليش عليها درت 54. كيما راكم تشوفوا هذه happy birthday to you. تاني حبيبتي بعثتها لي، هي خدمتها. كنت راح نخدم واحد الموديل بصح عجبتني هذه rose بال doré، وانا déjà كومونديت la tarte، كومونديتها rose بال doré. كيما كنتو تشوفوا هنايا ديكوريت كلش وحدي، عاونتني اختي وريقلتهم ليلة من قبل parce que درتها surprise. ومن بعد تحشات لي ماما فاقت لي في الليل، ريقلت نقيت الصالون وغلقتها. الصباح لقيتها واجدة، جبت برك الآخر صوالح. هنا كما راكم تشوفوا جبت salle à manger اللي ناكلو عليها ودرتها في الصالون وغطيتها ب drap هذا الابيض وديكوريت فيها الحالة. les papiers كما تشوفوا خدمتهم وريقلتهم ثما. وهذيك تاع happy birthday to you اللي نديرها في la tarte اللي خدمتها في la fin ما درتهاش، كما راكم تشوفوا. من بعد تشوفوا بلي ما درتهاش parce que صاحبتي ربي يحفظها هي واحد جابت لي هذوك ال doré تاع les tartes، يجو يتباعوا وقيل 20,000 ولا 25,000، هيا درتها في بلاصتها. وهنايا كما راكم تشوفوها زعما 54. ماما جابتها تشوكيت، قالت لي على زدتي لي عام، بعد قالت لي خليها. كنت حابة نبدلها في الاخر بصح راكم تعرفوا صباح وضياف يجوا عزوج تسمى شوية ضيق. هي شوفوا حفلة بسيطة، شغل وجدت كلش ببساطة، درت اتاي ودرت ال jus زدتو زيادة برك en cas ما يكفوش الكانيطات parce que درت كانيطات شويبس وكوكا، ودرت دايلي لدراري صغار. واللي ما جاوش بعثت لهم. كما تشوفوا هنايا شريت طباسة هذوك وكل الشغل من برا، ما استعملتش بزاف معنا. وهذوك الشمعات ال doré المعوجين هذوك مستعملين خدمنا بهم قبل. كما تشوفوا ها هي la table. كنت راح ندير قهوة الدقيقة الاولى ومن بعد قلت لا، بدلت رايي قلت ندير لاتاي. وجدت كلش نهار قبل. وهذيك القرعة transparent درت فيها الماء، مالفه ندير فيها ال jus، اي درت فيها الماء. كما راكم تشوفوا كلش simple، شغل قهوة برك بين الاحباب، لمه خفيفة هكا في القايله بين الاحباب وصاي. هنايا صباح نضت على 9، رحت للانيا، هذه هي اللي خدمتني ال pièce montée. هنايا استأذنتها باش نصور خدمتها ونصور الحانوت تاعها. عجبتني صراحة classe. اما pièce montée شوية هي مليحة، الديكور تاعها يهبل، بصح ما عجبتنيش شوية انها كريمة بزاف اكثر من الجينواز تاعها، mais بنينه على كل حال خير من واحد اخرين. هي ما حشتها ليش بالمكسرات، انا ما حبيتش، حبيت دير لي حاجة خلاف، دارت لي كراميل بال banane الحشو. انا كي جيت للدار طريق complet رفدتها يديا وجعوني parce que بعيد عليا هذه انيا. كيما راكم تشوفوا اخترتها بيضة بال rose وفيها لمسات doré، يعني هي يعطيها الصحة دارت لي وش كنت حابة ديكور، وش كنت حابة دارت لي. وبالعاني كنت راح ندير هذيك layer cake طويلة وكاع، بصح ما تكفينيش بسلامتنا حنايا عائلة كبيرة، وزيد كنت تعرفوا شغل الناس كي يجوا. لازم حاجة تكفي وزيد نبعثو اكثر من اللي نحطو. ايا كيما كنتم تشوفوا عجبتني تهبل خلاص، والله غير حبيت j'adore. هنايا وقعت في حبها، قعدت غير نصور فيها. كما كنتم تشوفوا هنايا قعدت حبيت نشارك معكم كيفاش نحط فيها الشمعات. هذو الشمعات ثاني تحشت لي فيهم، كنت حابة شمعات يشعلوا ضوء، يا اخي هذو حسبتهم يشعلوا ضوء هما ما يشعلوش، sinon كان جبت ال doré، كاين شمعات واحدة اخرين doré. يا اخي لقيت بلي شمعة تركب فيها من الفوق، يعطولك معاهم 4 شمعات، لكل واحدة 4 شمعات لكل رقم. ايا ركبتهم ما تمنيتهم كان يكونوا يشعلوا ضوء. في اخر لحظات زدت درت شوية كوكاو ودرت شوية شيبس، وزدت كنت مش راح ندير الضواء، ومن بعد هي قلت والله ندير نطفي الحالة ونصور بلا ضواء. هنايا قاعدة غير ندير في التحضيرات الاخيرة. حبيباتي مادامكم تشوفوا تعاونوني شوية باشتراك و j'aime الى حبيتوا، فضلا وليس امرا. هي نقدروا نقولوا بلي هي صح l'anniversaire ماهيش حاجة كبيرة ولا هكا، بصح انه بنادم شوية يبدل شوية الجو تاعو، تفرح البنادم هذاك اللي دير له هذه المفاجاة الصغيرة، يعني شوية يبدل من moral و، surtout الا كان عنده مشاكل او يمر بفترة شوية صعيبة. والله يا جماعة، يعني اتفه حاجة هك قادر ديرها تفرح هذاك الانسان اللي يكون عنده ظروف شوية مش مليحة. ونتمنى اي وحده زعما تقدر ديرها لو كان مرة في الوقت. انا على كل حال jamais زعما درتها قبل، هذه اول مرة نديرها لماما وحبتها بزاف. جبت لها petit cadeau ماشي حاجة كبيرة، جبت لها برك porte-monnaie صغير و sac على ذوقها هي، شغل نعرف الذوق تاعها parce que هي خدامه على كل حال، يسمى حاجة شوية classe. هنايا وريت لكم باللي ما درتش نحيت الشمعة هذيك، بدلت لها بلاصتها باش نركب تاع doré هذيك اللي قلت لكم جابتها لي صاحبتي كيما راكم تشوفوا. هنايا هم الكانيتات كيما راكم تشوفوا ركبت لهم العفسة تاعهم هذيك بجهة، كنت راح ندير لهم بابيو ومن بعد والله ما كفاني الوقت، تامنوني في اخر لحظة باش وجدت روحي باش قررت باش نلبس. ايا وريت لكم برك اللقطات اللي درتهم، وكنت صح vraiment تعبانة. وريت لكم هذيك العفسة قبل ما نديرها، راهم مقاطع صورتهم كل واحد وحده مش مرتبين، يسمى حبيت برك نوري لكم. الديكور عجبهم كامل، surtout كي خدمت وحدي وانا مانيش مالفه ندير الديكور بزاف، فحسيته انجاز. انا كما تشوفوا درت الشيبس تاع الميزان، على كل حال مليح يعاون، يعني تشري قيمة معينة ولا غير تعاونك خير من تشري paquet معمره فيها منفوخه وفيها شوية برك تحت. هنا كما تشوفوا الكوكاو، شوفوا كيفاش درتو ثاني كمية شوية برك، وزدت معاهم ال jus. قلت لكم الدراري صغار en cas كاش ما واحدة تجي معاها ولدها صغير، واللي ما جاوبهمش بعثت لهم كاع حقهم. انني نعاود نصور ونعاود في الديكور عجبني. شتو كي تخدموا حاجة ما كنتوش مالفين تخدموها وتجي مليحة يا اخي تغرموا فيها. انا هكا صرالي. هنايا قلت لكم زودت بال jus en cas زعما واحدة ما تشربش الغازوز ولا. وهنا كما تشوفوا حاطين الكادوات الفوق، وزيد درنا الضواو، ثم الضواو هذوك كاين تاوعي وكاين تاع صاحبتي، زعما درناهم هكا باش نطفوا الضوء كي تكون هي تقطع في la tarte تبان. اي كوكاو ثاني درت ثم شوية parce que راكم تعرفوا عرضت مجموعة هكا صحبات ماما و famille. هنايا كما تشوفوا ماما كنا نغنيو لها. سمحوا لي ما قدرتش ندير لكم الاغنية على جال حقوق الطبع والنشر، بصح كنا دايرين الاغنية وكنا دايرين حاله. ضرب الاولى ماما مشتاتش قالت لي علاش تخسري دراهم وكاع، من بعد فلافا والله غير فرحت وبدلت الجو اقسم بالله. هنايا كانوا كامل ناضوا معاها ودايرين بيها، تصورنا ضحكنا غنينا، قطعنا معاها وقاع. ربي يحفظها إن شاء الله ويطول في عمرها ويحفظكم أحبابكم وأمهاتكم ويحفظكم ليهم إن شاء الله يا ربي، وكل أمهات الأمة الإسلامية إن شاء الله ربي يطول في عمرهم، وربي كما نقولوا يفرج على غزة وأولادها ويرحم الشهداء يا ربي. هي قلوبنا معاهم، قلوبنا تحرقوا عليهم، بصح واش راح دير، ما باليد حيلة، رانا برك نتبعوا ونتحسروا وقلوبنا مقسومين عليهم. كما كنتم تشوفوا هنايا ماما كنا نغنوا لها بعد طفات الشمعة، هي ومرت عمي صاحبتها على كل حال، مرت عمي زعما من صغرهم هما هكي. وهنا قطعتها وكلت هي وكلت المرت عمي. حبيبتي ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو وتعجبكم هذه الحفلة الصغيرة البسيطة اللي على قدنا، ونتمنى منكم تديروا اشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس وتعاونوني ب j'aime و commentaire، اماكم خاسرين والو، فضلا وليس امرا. نخليكم تكملوا مع اخر اللقطات. نحبكم.